السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد لا فيديو على لي زيفي دو كوميرس. كونسيرنون لي زيفي دو كوميرس بيان سور حنا اللي كيهمنا هو لاسبي كونطابل، ولكن قبل ما ندوزو لا كونطابيليزاسيون جوغي امي انني نديروا واحد اون فيديو باش نفرقوا ما بين لا لتر دو شونج والبيار. دائما اللي كيوقع لي زاليف ولا لي زيتيديون هو كيجي واحد اللبس في الفرق ما بين لتر دو شونج و بيار. دونك جينيرالمون قبل ما نهضروا على لي زيفي دو كوميرس، النيسونس ديال لي زيفي دو كوميرس دائما كتجي مع لي زوبيراسيون داشا اي دو فونت. دونك دائما ان فورنيسور il vend des marchandises à un client. Donc هنايا sortie de marchandises, bien sûr le client doit procéder au règlement. في le règlement on va voir بلي le règlement اما تيكون au comptant ou bien à crédit. Au comptant ça veut dire في la comptabilité اش من compte نستعملوا un compte de trésorerie, soit le compte caisse ou bien le compte banque. سينو الا كان ما عندوش فلوس ولا كيخليه اكريدي. في الريغلمون اكريدي هو فوار بلي الا كان لو فورنيسور لو كليون ديجا تعاملوا كيتعارفوا، دونك جينيرالمون تيديروا واحد ان كريدي اوردينير. لكن الا كانوا ما كيتعارفوش ولا اول مره كيتعاملوا كيديروا ان ايفي دو كوميرس. هاد ليفي دو كوميرس كاين عندي دو دوكيومون، كاين واحد سميتو لاتر دو شونج، ثاني سميتو البيار. جينيرالمون في القاعده ديالنا حنا المغاربه تيقول لك كاين حتى الشيك. نو، الشيك ماشي ان موين دو كريدي، لو شيك سي ان موين دو ريغلومون او كونطون. دونك هذيك المعاملات اللي كتشوفوها كدار الي الليغال، دونك ماشي قانونيه. في القانون لا كان لو ريغلومون كريدي تيكون ان ايفي دو كوميرس لاتر دو شونج بيان. علاش هذيك الطريقه؟ انا كتبان لي تحايل على القانون. علاش؟ لان القانون اي تري سيفير ويعني صارم مع les chèques sans provision. Par contre les effets de commerce حتى هما راهم ce sont des moyens de crédit، ولكن قلت لكم تنعاود بان الشيك c'est un moyen de règlement. دونك فيها واحد البروسيس ديال المحكمه الى اخره. دونك اللي تيهمنا هذا ماشي هو الموضوع ديالنا. اللي تيهمنا اليوم هو غنديروا واحد اون ديفيرونس ما بين une lettre de change et un billet à ordre. Commençons par la lettre de change. Bien sûr نبداو في واحد l'opération اللي كاين un règlement à crédit. Donc اش كيدير ملي كيكون هاد لا ديت لو فورنيسور باش بور ماتيرياليزي هاد لا ديت ان ايفي دو كوميرس. اش كيدير؟ il va tirer كنقولوا il a tiré une lettre de change، ولهذا كيتسمى لو تيرور. لو تيرور tire une lettre de change. لو تيرور هنا هو الفورنيسور. lorsqu'il tire هاد لا lettre pardonnez-moi هاد لا lettre de change كيصيفطها لو كليون. لو كليون كيتسمى هنا لو تيري. اش كيدير ملي كتوصل له ديك لا ليتر دو شونج مع لا فاكتور؟ اش كيدير؟ il va l'accepter وكيعاود يرجعها. داكا دونك هنا سي لو فورنيسور، ها هي لو فورنيسور هو اللي صيفطها. لو كليون ملي كتوصل عنده كيسينيها اون دي كي لاكسبت، دونك يرجعها اكسبتي. دون سو كا في هاد لا ليتر دو شونج بيان سور تتكون عندها اون فالور نومينال اللي هي القيمه ديال المعامله ديال ما بين لو كليون والفورنيسور. ضروري تكون فيها اون دات ديشيونس، نهار اش خصو يخلصو، حيت نهار لو جور كونفوني ولا دات ديشيونس خاص لو كليون يخلص لو فورنيسور. هذا هو لو شيما ديال ملي كتكون عندي اون ليتر دو شونج. دابا غنشوفوا لو شيما ملي كتكون عندي ان بيي ا اوردر. شوفوا معايا في لوبيراسيون ملي تكون عندي بيي ا اوردر. هنا شوفوا لو سونس ديال لا فليش جا من عند لو سوسكري. هنا لو كليون بقى سميتو تيري ولا سميتو ان سوسكريبتور كي سوسكري واحد البيار. دونك هنا البيار ما جاتش من عند الفورنيسور، سي لو كليون كي فا لو سوسكرير اي فا لونفويي لمن البينيفيسيير اللي هو لو فورنيسور. دونك تيولي عندي فورنيسور ستا بينيفيسيير. دونك لاحظ معايا هنا في الاول كان صيفطها ورجعها لو كليون والكليون رجعها اكسبتي. في البيار نو، سي لو كليون كي لا سوسكري اي لونفوا او بينيفيسيير اللي هو لو فورنيسور. دونك هذه هي لا برينسيبال ديفيرونس انتر لتر دو شونج بيار. جو سينيال هنايا بان ماشي معنى راه كاين فرق ما بين لتر دو شونج والبيار انه في لا كونطابيليزاسيون غيكون عندنا اون ديفيرونس. لا، في لا كونطابيليزاسيون تيكون عندي بحال بحال كو سو سوا عندي لتر دو شونج ولا عندي بيار. دونك الا كان عندي لو كليون في العود ما يدير فورنيسور، يدير فورنيسور افي ا بي. عند لو كليون عند باردون سمحوا لي عند لو فورنيسور في العود ما غيدير كليون، غيدير كليون افي ا ريسيفوار.
Donc l'écriture la même. Les documents مختلفين, l'écriture est la même. Donc merci pour votre attention. Pour m'encourager, n'oubliez pas de faire j'aime et de s'abonner à ma chaîne.